محمد صاحب تاج والمعراج والبراك والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع منقوش في اللوح والقلم سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنس الغاربين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتكين صاحب تاج والمعراج صاحب تاج والمعراج محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتقون بنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. جزاك الله.